تصريح خطير من مدرب منتخب بوركينا فاسو يفاجئ به المنتخب الجزائري بعد فوزه على منتخب بوركينا فاسو، ويفجر مفاجأة كبرى بشأن المنتخب الجزائري، ويصفع صحفي مغربي بسبب الجزائر. شاهدوا ماذا قال. ولكن قبل أن نبدأ، لو أنت سعيد بفوز المنتخب الجزائري فيرجى الإعجاب بهذا الفيديو وتعطير فمكم بالصلاة على رسولنا الكريم. بعد فوز المنتخب الجزائري على منتخب بوركينا فاسو في ثاني مباريات المنتخب الجزائري في كأس إفريقيا بالمغرب، ليتصدر المنتخب الجزائري مجموعته ب6 نقاط. فقد صرح مدرب منتخب بوركينا فاسو وأدلى بتصريحات نقلتها الإذاعة المغربية منذ قليل، وقال: نحن كنا نعلم جيدا أن هذه المباراة ستكون صعبة للغاية علينا، فالمنتخب الجزائري لعب مباراة قوية أمامنا وأستحق الفوز، فنحن كنا نود تحقيق نتيجة إيجابية، ولكن بفعل خبرة لاعبي المنتخب الجزائري بعودة القائد رياض محرز تغلبوا علينا في النهاية. فسأله صحفي مغربي وقال له: هل تظن أن المنتخب الجزائري سيكون منافسا قويا للمغرب في هذه البطولة؟ فأجاب عليه مدرب منتخب بوركينا فاسو وقال له: أعتقد أن المنتخب الجزائري هو الذي سيفوز بهذه البطولة، وليس المغرب الذي أظهر بمستوى متواضع في مبارياته الأولى، على عكس المنتخب الجزائري. رغم أن هذه البطولة منظمة على الأراضي المغربية، فلن تكون مهمة المنتخب المغربي سهلة بالتتويج على أرضه بكأس الأمم الإفريقية في ظل وجود المنتخب الجزائري الذي أعتبره المرشح الأول للتتويج بهذا اللقب. وفي النهاية شاركونا بآرائكم في التعليقات.